غريان وضعنا سيء سيء جدا جدا جدا، لا كهرباء لا ضي، تهديدات، اشكال مرعبه، مش عارفه الجهاد اللي يحكوا عليه هذا اما دين اسلامي يحثهم على الكفر وعلى الافطار في شهر رمضان ويقتلوا فينا ويضربوا فينا وصاير فينا اللي صاير فينا ما صاير. لا حول ولا قوة الا بالله. نعم. اختي انا لقبتك بالاخت الشريفه بلقب سفيرة النوايا الحسنه لكشف الحقائق من داخل منبرك، فهمتي؟ فلهذا لا نشتبك اليوم داخل مدينة غريان. اين الاشراف؟ اين المفتيين؟ اين الاشراف؟ انا معلش اعذريني، راهو حالنا يعلم بي الله سبحانه وتعالى. اختي الكريمة فقط اريد منك ان تقربي الصورة، ان توضحي عندما دخلت هذه العصابات الاجرامية ماذا فعلت بالضبط؟ ماذا فعلت بالتحديد هناك؟ يعني عادة يتصلوا بنا ناس من كثر خلينا نقولوا حالتهم النفسية سيئة، نجدهم يعني تقريبا يتحدثون بحالة هستيرية لا يجدون نقل الوقائع. يعني انت تقولي يعلم بي يا ربي، ولكن نحن نريد ايضا ان نكون في الصورة. يعني ماذا فعلت العصابات الاجرامية في غريان؟ وانقلي لكل العالم وليس فقط للمشاهدين الليبيين. العالم لازم يعرف ان الاشراف الاحرار الليبيين الذين يدافعون عن اشرافنا وعن اعراضنا يقتلونهم يوميا، فهمتي؟ من داخل بيوتهم. اي واحد في الجيش الليبي يدافع على شرف الليبيات الاحرار وعلى عائلاتهم يقتلوا فيهم. تخيلي يا اختي هاله سبعة شباب باهي من الجيش يستقبل مسلح جايين يحموا فينا. تخيلي شالوهم للبيت الحصر، بيت سياحي باهي، وحبسوهم فصة ورفعوه في تغسات وشالوهم لمنطقة لكتلة لإصدار الحكم فيهم الإعدام. فهمتي؟ أي إعدام اللي يحكوا عليه هذايا إعدام الظلم، إعدام الكفر، فهمتي؟ يعني وبدل بن يعقوب دايرينها سجن ومحاكمة، الشباب الصغيرة اللي حتى اللي تدير في الأشبال والبراعم وكذا يشيلوها ويعدموها ويحكموا عليها بالإعدام ويعذبوا فيهم في المدارس ويعذبوا فيهم معلقين على العلم الخزي والعار. فضيحة كبيرة. أنا أناشد حتى المفتيين من داخل السعودية، أين هذا السديسي؟ فهمت كيف؟ منزل دموع المؤمنين، لماذا لم ينظر في قضية الليبية في الدين الإسلامي والشريعة الإسلامية؟ أناشد كل الأحرار، أي دين إسلامي يقول إن إحنا نفطر في شهر رمضان ويدخلوا علينا ويقتلوا فينا ويحكوا في أعراضنا؟ يا أختي يا هالة حالنا يعلم بي ربي، ما تصدقوش الكذوبات يقول لكم الأمور تمام. اليوم الشرط بيانا ب 50 دينار والحليب 7 دينار، تخيلي، والمحلات مقفله وبقوا العصير ب5 دينار، وحنا يعلم به الله سبحانه وتعالى، والاكل ما فيش والمحلات مسكره والدنيا كلها، واللي يطلع يضربوه، واي واحد في اللجان الثوريه او في الجيش او كذا طول يعدموه ويحرقوا له بيته. اي هنا انا لدي سؤال اليوم، هو سؤال ربما يتبادر الى ذهني والى ذهن كل مشاهد. أين أهالي غريان؟ أين أهالي غريان الذين يعني أثبتوا ولائهم للوطن، للحمة الوطنية، للقائد الذين خرجوا في مسيرات، يعني كانت غريان أيضا شهدت مسيرات مليونية؟ أين كل هؤلاء؟ لماذا لا يقومون بالتصدي لهذه العصابات الإجرامية؟ أنت لا تتحدثين عن أشخاص بالآلاف، لا تتحدثين عن يعني جيش جنكيز خان، تتحدثين عن شرذمة قلة. تحت السلاح، الأشراف مهددين تحت السلاح، عندي محاصرين بيوتهم، محاصرين اعراضهم واشرافهم، فهمت كيف؟ باي حق ان هم، فهمت كيف؟ عندهم تسلاح، باي حق ان هم يقدروا يطلعوا او يصرخوا او كذا. ناس محاصره، يعني تخيلي اشكالهم الحي، ويشربوا في الميه ويسبوا ويدعوا بالكفر والجهاد، اي جهاد يحكوا عليه، اي جهاد. وخشوا غريان يكبروا لا اله الا الله، لا اله الا الله. اشرف منهم الدين الاسلامي لا يقول هكذا، فهمتي؟ الدين الاسلامي حتى علينا بالمعروف ان احنا لازم حتى العدو تتفاوضي معاه، لكن معقوله القتل والدماء تسيل يوميا. قضية سحبان، تخيل المعسكرات سرقوا السلاح، حتى الاطفال الصغار من 10 سنوات يطلعوهم ويعطوهم السلاح. اي براءة شبابنا ضيعوهم، اطفالنا ضيعوهم. علي اناشدك يا سفيرة النوايا الحسنة، اصرخي ونحن معك، رانا يعلم بي الله سبحانه وتعالى. لا في عملاء باعوا عمر المختار ما يبيعوش. ليبيا
ما يبيعوش معمر القذافي بونا، واحنا ما شفنا العز اللي على ايدينا معمر القذافي. احنا ما لبسنا الذهب الا من حين فجر ثوره الفاتح، يبغوا يرجعوا لعهد ادريس. كنا كانوا امهاتنا كانوا ينسفوا، كانوا خدامات وكانوا في حياه الحصر وكانوا في الخيم. فهمتي كيف؟ تو بعد ما صار لنا شان وصارت لنا هيبه، يجوا هم يدلونا. اي يدلهم الله سبحانه وتعالى. نعم يا منى، كان الله في عونكم. يعني اصبروا وصابروا ورابطوا باذن الله. صدقين الجيش الليبي حيسيطر وحيكون له يعني وقفه جديه مع هذه العصابات الاجراميه. مشاهدينا الاعزاء، نحن لدينا